وين تريد توصل؟ وين تريد توصل يا الحويت ذنوب؟ الصلب كله يتفركث والحديد يذوب. وين تريد توصل يا الحويت ذنوب؟ الصلب كله يتفركث والحديد يذوب. لا ابن اللي يفيدك لا حرمته غاد، بالمغيسل وقوة يوخرون الثوب. شكثر رايد تعيش؟ نقول 100 عام هم تطيح بيها وبالقبر مذبوب. يا اهل قال لك تاخذ فلوس وياك كذب، واسمعها منه وتفقد المحبوب. صديق بأول سنة يثوبون للمرحوم، ومن تقضي السنة يسدون حتى البوب. تظل بس على الخميس الثاني أم البيت عود تسوي لقمة ويوصل المصبوب. خليها على بالك والطبيخ يروح حتى الحرف غادي مسجل ومحسوب. هسه قصور عندك والحلال هواي، هسه قصور عندك والحلال هواي، غاد النفس حسرة وطايح المهيوب. باكر كل شيء يشد والبحام يثوق، يسألون عليك ويحكي بالمطلوب. توكلهم حرام مكيف ومرتاح، حسبالك تدق ويلمس المكتوب. ببلاش لسانه يحكي والنصيحة فيه تصدق لك ما تلقى كل اليوم. وين تريد توصل يا الحوائج؟